الفيديو اللي غادي نصيفطوه لكم تقدروا تفهموه مليح. وقلنا لكم باللي كورونا ما كانش في السنتور، الكذوبه. ها كورونا وها كورونا، ها كورونا، هذه هي كورونا اللي تجيكم. كاينش كورونا في السنتور، ها هي كورونا اللي راهي كل يوم الموت، كل يوم ويقول لكم كورونا ما كانش من كورونا.